بسم الله الرحمن الرحيم. عايزين نكمل مع بعض شوية حاجات كده نرسمها في الكيبورد تري. لو انا مثلا راسم كيبورد تري عادي وعايز ان انا اخد منه نزلة بتفادي مثلا حاجة، فهتنزل بزاوية معينة، تطلع بزاوية معينة. بالكلام ده كله بيتعمل بطريقة سهلة جدا جوه السكشن. انا رسمت كيبورد تري، هخش جوه السكشن، كبر مثلا السكشن كده. عندك كيبورد تري، مثلا يعني ظبطه كده، اعمله شيدنج. ارسم كيبورد تري سي تي عادي جوه السكشن، تيجي من نهايته كده وتعمل بأي زاوية انت عايزها. تمام. تقف على النزلة دي وتختار الزاوية اللي انت عايزها بالظبط، وليكن مثلا 30 درجة، 60 درجة. اي حاجة انت عايز تعملها بيرسم لك ايه؟ كيبورد تري على زاوية 30 درجة. ترسم كيبورد تري تاني من اخره كده مثلا، وممكن تحدد الايه؟ الليفل. تبتدي بعد كده تاخد الكيبورد تري ده وتحركه زي ما انت عايز، وتكتب ممكن ايه، تكتب الليفل اللي انت عايزه كده. بتعمل زاوية نازلة، او نفس الكلام تعمله زاوية ايه طالعة. عاوزين نبتدي نتكلم ازاي ترسم كيبورد تري في رايزر. بتدوس سي تي وترسم كيبورد تري مثلا كده من ليفل، وتقول له الاوبست مثلا اعلى منك، وليكن مثلا 4000، وتدوس ابلاي مرتين. تمام. كده كأن الكيبورد تري حصل له ايه؟ حصل له ان هو اشتغل كأنه رايزر، طلع ايه لفوق. طيب، نرجع تاني كده. آه الحاجة التانية اللي انا عايز اعرفها، ان انا لو عايز ارسم كيبورد تري ده، عايز مثلا هرسم كيبورد تري واوديه في يسقط على distribution board. امسح الفيو ده وابتدي اعمل، احط بانل بورد مثلا، place in face، وليكن مثلا هنا كيبورد تري ده هرسمه هو على ليفل مثلا 2500. لا، خليه على ارسم كيبورد تري على 2000، واعمل ابلاي 3 مرات. هينزل كده. خد سيكشن، فيو، سيكشن، فاين القصة دي. ادي كيبورد تري اهو، وادي البانل. ممكن تعمل alignment من modify، هتالاين البانر دي بالبانر دي، سوري الطرف ده الاين ده بده، تعالى كده. تمام. اعمل واير فريم مثلا، تقول له align القفلة بالقفلة، وتعمل ايه؟ وتقفل القفل ده. اصبح كده. تعال نرجع
للفيو تاني. انا هعمل كيبورد تري، هزوده عند البانل. هتقول له align، ممكن تالاين السنتر ده بالسنتر بتاع البانل، وهنا تقول له سي تي، تقول له مثلا على 2000 مظبوط، وابلاي 1 2 3 كده. المفروض يجي في السكشن مظبوط. تبتدي في السكشن تالاين البيز بتاعة البانل او دخلت البانل مع الكيبورد تري، وتكونسترين القصة دي بحيث انك انت ايه تبقى دايما البانل كونسترينت مع ايه مع الكيبورد تري. يبقى انا كده ربطت البانل دي ايه بالكيبورد تري. مفروض نالاين الاتنين ببعض. المفروض عملت كونسترين، مش عارف ليه الكيبورد تري بيتحرك. طيب هجربها على كده. المفروض انا بعد ما عملت الاين تري البانل مع التري وقفلت، المفروض الاتنين يتظبطوا مع بعض. انا اسف، يعني هي هتتحرك ممكن في اي مكان وتحرك معاها كيبورد تري، لكن انت لو جيت جربت وتبتدي عايز تحرك البانل لتحت او لفوق هيقولك لا، عشان انت رابط معاها وعامل كونسترين مع ايه مع ليفل معين للكيبورد تري، فانت مش تقدر تعلي وتنزل البانل، لكن ممكن تحركها في اي مكان انت عايزه في الحيطة. طيب احنا كده تقريبا رسمنا او عرفنا معلومات مختلفة على موضوع الكيبورد تري. ان شاء الله نبتدي في الفيديوهات الجاية نبتدي نشتغل على سيستم، نحط بانل ونبتدي نعمل وايرنج لسوكيتس ولايتنج، ونعمل لود استيميشن سوري لود كالكوليشن في الاخر.